عسلامة مرحبا بكم في اللايف نتاعنا، اللايف اللي هو سبيسيال تشالنج اللي حطيتهم فرمازي على ذمتكم. دونك اليوم باش نحكيو على التشالنج اللي بدا من البارح دونك 3 اكتوبر ويوفى التشالنج نتاعنا لو 14 اكتوبر. دونك عندكم الوقت باش تخدموا لو تشالنج نتاعكم بالكدا بالكدا. دونك باش نحكيو على التشالنج الاول اللي هو شنو فيه. دونك كي تعملوا 1500 نقطة 1500 نقطة بيرسونيل معناتها تعملوها انتوما مش اللي تحتكم، جوست انتوما كي تعملوا 1500 نقطة شنو باش تشتروا السيرفيس هذا. دونك السيرفيس هذا اللي باش نلقاو فيه 4 بياس وقيمته المالية هي 280 دينار. دونك شنو هما لي 4 بياس هذوما؟ باش نشوفوهم مع بعضنا. دونك باش نلقاو مع بعضنا دونك قلية اللي هي جرانيت. دونك الجرانيت اللي نعرفوه في التطيب ما يلصقش، دونك ما يلصقش وصحي على الاخر. دونك ابار قلية باش نلقاو البلاتو اللي نجمو نعملو فيه هذايا دونك المشوى نتاعنا. دونك تو سكي ستيك تو سكي مشوى وينجم نحطوه زاده في الفوق. باهي شنو باش نلقاو اخر في السيرفيس نتاعنا؟ باش نلقاو البياس هذيا اللي فيها دوبل بياس زاده. دونك نلقاو لا تروازيام ولا كاتريام. دونك شنو ما هو؟ باش نلقاو طبق البيريكس هذايا. دونك طبق البيريكس اللي يدخل في الفور هذا، وباش نلقاو زاده البلاتو هذايا اللي نجمو نطيبو فيه لازاني ولا نطيبو فيه اي حاجه نحبو عليها نحنا. دونك نجمو نحطوه في الفور ونجمو نحطوه على الغاز زاده. دونك لي 4 بياس هذوما كيما قلنا قيمتهم الماليه 280 دينار، واللي يعمل 1500 نقطه بيرسونيل بيان سور يعملها وحده يتحصل على لي 4 بياس هذوما. دونك هذايا التشالنج الاول. هيا نتعداو للتشالنج الثاني. دونك التشالنج الثاني اللي هو فاش يتمثل في انكم تعملوا 2200 نقطه كيف بيرسونيل. دونك 2200 نقطه تعملوها انتوما مش اللي تحتكم. 2200 نقطه بيرسونيل تتحصلوا على السيرفيس هذايا اللي نلقاو فيه 8 بياس واللي قيمته الماليه هي 420 دينار. دونك لي 8 بياس هذوما اللي قيمتهم 420 دينار شنو نلقاو فيه؟ دونك ساعه لونهم مزيان برشا وغرانيت زاده. دونك نلقاو لو بلاتو هذايا كيف دونك غرانيت كيما قلنا. تلقى دونك الكاسرول هذايا اللي معاها الخطا نتاعها. دونك هذه بياس وهذه سي لا دوزيام بياس. دونك هذوما 3. وعندنا القليه هذايا دونك كيف نتاع المشوى نتاع باربيكيو نتاع مشوى. دونك نشويو فيها اللي نحبو ما تلصقش اون بليس كيما قلت لكم صحي برشا غرانيت. دونك نلقاو لي دو كاسرول هذوما. دونك لي دو كاسرول الكبيره واللي متوسطه والصغيره كيف هذوما يتحسبوا 2 بياس. دونك الكاسرول ومعاها الخطا نتاعها فوالا. دونك هذوما 8 قطعات 8 بياس اللي هما قيمتهم الماليه 420 دينار. هذايا لشكون؟ للعباد اللي يعملوا 2200 نقطه بيرسونيل. دونك نتعداو توا للتشالنج الثالث اللي هو 2800 نقطه. معناتها اللي يعمل منكم 2800 نقطه بيرسونيل يتحصل على السيرفيس هذايا اللي نلقاو فيه 9 بياس. دونك عندنا 9 قطعات فيه واللي قيمته الماديه هي 500 دينار. دونك 500 دينار القيمه الماديه نتاع السيرفيس هذا اللي نلقاو فيه 9 قطعات. دونك شنو نلقاو فيه؟ كيف نلقاو فيه هذايا. دونك هي قليه ونجمو نطيبو فيها زاده. دونك او ميم طون باهي نلقاو زاده الطنجره الكبيره هذايا دونك تاع مناسبات. نلقاو الطنجره اللي اصغر منها شويه دونك متوسطه هذايا معها كيف الخطا نتاعها. نلقاو الكاسرول دونك نتاعنا معها كيف الخطا نتاعها. دونك الكاسرول هذايا ونلقاو الطنجره الصغيرونه بالكل دونك كيف معها الخطا نتاعها. دونك هذايا لي 9 بياس نتاعنا كيما قلت لكم. دونك 9 بياس هذايا للعباد اللي يعملوا 2800 نقطه. 9 بياس اللي قيمتهم الماديه 500 دينار. نعاودو توا نعملوا الريكاب نتاعنا ونشوفوا مع بعضنا كيفاش لي تشالنج نتاعنا وكيفاش النقاط وشنو غنربحوا. دونك النقاط الاولانيه كيما قلت لكم اللي يعمل 1500 نقطه دونك يربح هذوما الاربعه قطعات اللي المبلغ المالي نتاعهم هو 280 دينار. دونك كيف هذايا للعباد اللي يعملوا 2200 نقطه دونك يتحصلوا على السيرفيس هذايا اللي فيه 8 قطعات. دونك المبلغ المادي نتاعو قيمته 420 دينار. وهذايا الثالث للعباد اللي تعمل 2800 نقطه دونك نلقاو فيه 9 بياس اللي القيمه الماليه نتاعو 500 دينار. دونك هذوما لي 3 تشالنج نتاعنا اللي قلنا بدا البارح من 3 اكتوبر ويوفى لو 14 اكتوبر.
دونك اشريو برشا برودوي باش تحصلوا على برشا نقاط وتربحوا على الحاجات المزيانين هذوما اللي يساعدوك ياسر في التاتي. دونك كيما قلت لكم الجرانيت ياسر توا طالع توندونس في معناتها في المعون نتاعنا، واللي هو صحي برشا، واللي هو زاد ما يلصقناش الماكله، دونك ساهل برشا. دونك اليوم حكينا على حاجات نتاع تاتي، سياسي نحكيو على حاجات نتاع تجميل مع بعضنا. دونك اليوم حكينا على حاجات نتاع تاتي. دونك بون شانس للتشالنج نتاعكم باش تربحوا هالحاجات هذوما المزيانه، وبون شانس للناس الكل. سلامه.